افتتحت مباريات الدوري السوري الممتاز الجولة الأولى، ولعبت 5 مباريات وباقي مباراتين. تشرين يتصدر ويلاحقه الكرامة. خلونا نتعرف على نتائج هذه المباريات وكلام مبسط عن هذه المباريات، ولكن تقريبا هناك قليل من التفصيل عن مباراة الجيش مع الفتوة ومباراة تشرين مع الاتحاد قمة هذه الجولة. خلونا نتعرف على التفاصيل ولكن بعد هذا الفاصل القصير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله تكونون بخير، ورجعنا لكم فيديو جديد. وفي البداية لا تنسون وضع لايك لهذا الفيديو، فجروا لنا الفيديو باللايك، وتحياتي للي وضع لايك واللي ما وضع لايك حط اللايك. خلونا نبلش بهذا الفيديو شباب. الفيديو طبعا عن نتائج الجولة الأولى من الدوري السوري الممتاز. طبعا تشرين يتصدر بعد فوزه على الاتحاد بهدفين مقابل هدف. طبعا مباراة كانت مميزة ومباراة ممتعة من نادي تشرين. تقدم تشرين بهدفي كل من علي بشماني وكامل كوايا، صراحة اللاعبين المتألقين واللي راح يكون لهم دور كبير مع تشرين هذا الموسم. وسجل نادي الاتحاد الهدف في الدقائق الأخيرة من المباراة عبر طالب عبد الواحد. مباراة مميزة كانت من تشرين وبداية مميزة للكابتن طارق جبان أداء ونتيجة، ولكن عاب على تشرين تضييع الكثير من الفرص، وذلك بسبب الاستهتار والاستعراض الزائد الغير مطلوب. والمطلوب الجدية من تشرين إذا أراد أن يحقق اللقب الثالث على التوالي والخامس لنادي تشرين. وأيضا نادي الاتحاد صراحة بعد ما قام بترفيع الشباب، مباراة أيضا لا بأس بها، ولكن تشرين استحق الفوز بهذه المباراة. بانتظار رؤية تحسن نادي الاتحاد في قادم المواعيد. وصراحة مثل ما قلت ومثل ما ذكرت قبل قليل، الاتحاد يبني للمستقبل، وخصوصا أنه رفع 6 أو 7 لاعبين من نادي الشباب أو من شباب الاتحاد اللي حقق بطل الدوري السوري الممتاز للشباب الموسم الماضي بدون أي خسارة. إذا فوز مستحق لتشرين اللي راح يعطيه دافع كبير، وخصوصا أنه أمام الاتحاد. هارد لك لنادي الاتحاد ومبروك لتشرين هذا الفوز المستحق. فيما في ملعب الجلاء بدمشق ينتهي لقاء الفتوة والجيش بالتعادل السلبي بدون أي هدف. صراحة مباراة، وهذه النتيجة لا تعكس المباراة. مباراة كانت ممتعة ومباراة فنيا تقريبا ارتقت للمستوى المطلوب وأكثر ربما من المطلوب، وخصوصا أنها في بداية الموسم. مباراة مميزة وكان هناك الكثير من الفرص إن كان للجيش وإن كان للفتوة. وغياب صراحة محمد الواكد الهداف التاريخي لنادي الجيش كان له تأثير كبير على نادي الجيش. وأيضا بنفس الوقت غياب كابتن نادي الفتوة عدي جفة للإصابة أيضا له تأثير كبير. صراحة ينقص الفتوة القليل من الانسجام والقليل من التركيز، وخصوصا من الناحية الهجومية. وصراحة تسرع كان كبير من الفتوة في الشق الهجومي، خصوصا فرصة أسعد الخضر تقريبا الانفراد بالحارس في بداية الشوط الثاني، وأيضا فرصة ولات عمي وأحمد الحسين في آخر المباراة. وأيضا تألق يزن عرابي وأيضا عبد الكريم الفتيح، اللي عبد الكريم الفتيح صراحة أنقذ هدف محقق. وكلمة تذكرني بكلمة شهيرة للمعلق الكبير عصام شوالي من كرش الحوت. صراحة أنقذ كرة هدف في البداية، كان الإنقاذ من كروم عبد الكريم الفتيح من خط المرمى، شال الكرة وأيضا ثم تابعها الحارس وأنقذها من قبل أن يسددها لاعب الجيش هدفا في مرمى الفتوة. تألق ليزن عرابي وأيضا لعبد الكريم الفتيح. صراحة مباراة مميزة للفتوة وأيضا للجيش. صراحة بالشوط الثاني المدربين أجروا تبديلات مميزة، ولاحظنا الشوط الثاني فنيا ارتفع الأداء فيه بشكل كبير وتبديلات مميزة. فشفنا نادي الجيش بعد دخول الترك ورامي عامر في الشوط الثاني تحسن كبير هجوميا. إذن الفريقين قدما أداء مميز بهذه المباراة. هارد لك لنادي الفتوة وهارد لك لنادي الجيش. هذه أو
ضياع النقطتين من كل نادي. وفي ملعب الباسل باللاذقية الكرامة يطارد نادي تشرين ويفوز على الشرطة بهدفين مقابل هدف. تقدم الكرامة عبر شادي الحموي ومن ثم عادل محمد هزاع المنتقل من نادي الفتوة إلى نادي الشرطة، ومن ثم سجل حارث النايف الذي دخل بديلا الهدف الثاني وهدف الثلاث نقاط الغالية لنادي الكرامة. وشهدت هذه المباراة إضاعة ركلة جزاء من عمر جنيات للكرامة كادت أن تكلف الكرامة غاليا. طبعا في هذه المباراة خصوصا أن مباراة في افتتاحية الدوري سلم على داء مثل ما قال فجر إبراهيم. المهم إذا بدك تنافس على البطولة وبدك تنافس بالدوري بدك تأخذ الثلاث نقاط وتمشي، فالمهم هي النقاط وخصوصا في بداية الدوري. فما بدنا نقارن الدوري السوري بالدوري الإسباني أو الدوري الألماني أو الدوري الإنجليزي أو الدوري الإيطالي أو حتى الدوري الفرنسي. إذا وصراحة يعني استغربت إنه حارث النايف جلس على دكة الاحتياط، وخيارات الكابتن الرفاعي هو أدرى في الفريق، ولكن حارث النايف صراحة تابعته بالموسم الماضي يقدم مستوى مميز بالإضافة لمحمود الأسود، ولكن بالموسم الماضي شفنا الأداء الدفاعي كان أفضل من هذا الموسم، وهناك خلل في الناحية الدفاعية لنادي الكرامة. على العموم مبروك الثلاث نقاط الغالية لنادي الكرامة وهارد لك لنادي الشرطة. وفي ملعب الحمدانية بحلب أضاء حطين على نفسه الثلاث نقاط، وفرحة عارمة وفرحة كبيرة لجماهير نادي عفرين بعد أن سجل أحمد حمو بالدقيقة 93 من تسديدة رائعة تبعد من أكثر من 20 أو 25 متر. إذا مباراة حطين وعفرين تنتهي بالتعادل الإيجابي بهدف لمثله. تقدم لحطين حمود الحمود في الدقيقة 80 في آخر المباراة، ولكن في الدقيقة 93 أحمد حمو يسجل هدف رائع، هدف مميز بعد أن تقدم لتسديدة رائعة وضعها في شباك حارس حطين هدفا جميلا. وصراحة كان واضح بشكل كبير غياب كل من أنس بوطة المنتقل لنادي الوثبة، وأيضا غياب ماردك اللي انتقل في الموسم الماضي. صراحة الناحية الهجومية لنادي حطين يجب العمل عليها بشكل أكبر من هذا من ناحية الكابتن عبد الناصر المكيس. أسماء شابة مميزة تقدم الكثير ولها مستقبل واعد، فقط التركيز على الناحية الهجومية. ومبروك لنادي عفرين هذا التعادل، وأيضا هارد لك لنادي حطين وهارد لك لنادي عفرين. طبعا هذه المباراة كانت أقرب لنادي حطين، ولكن أحمد حمو أبى إلا أن يسجل الهدف المميز ويخطف نقطة ثمينة لنادي عفرين في بداية الدوري السوري الممتاز، وراح تعطي دفعة معنوية كبيرة لنادي عفرين، بالإضافة إلى تألق الحارس محمد السالم. طبعا أحمد حمو بصراحة أو محمد السالم حارس عفرين قدموا مباراة كبيرة. والظاهر مهاجم نادي عفرين العقاد كالعادة الظاهر بده يشكل عقدة لجماهير نادي عفرين. أما المباراة الأخيرة مباريات الساعة 5 هي في ملعب البعث بجبلة اللي جمعت بين الوثبة وجبلة وانتهت بالتعادل السلبي بين الفريقين. طبعا تعادل جيد للفريقين في بداية الدوري، إن كان للوثبة اللي اقتنص نقطة ثمينة من ملعب البعث اللي يشكل عقدة للكثير من الأندية السورية. ملعب صعب، وبصراحة عاب أيضا على الوثبة الاعتماد فقط على كرم عمران اللي يظهر بمستوى مميز هذا الموسم، وشاهدنا بالموسم الماضي أيضا تألقه مع نادي الشرطة. إذا هذه هي شباب نتائج المباريات الخمسة اللي جرت، وباقي مباراتين راح تلعب بعد شوي. هاي المباريات بين نادي الوحدة والحرجلة ودربي حماة بين الطليعة والنواعير. وإلى هنا شباب نصل لنهاية هذا الفيديو، وانتظروا فيديو إن شاء الله بكرة عن الترتيب وكل تفاصيل الجولة الأولى من الدوري السوري الممتاز. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمتم بخير سالمين.